السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة ماركت بليس طنجة، القناة مختصة في البيع والشراء. خوتي، جبت لكم واحد الدار، هذه هي الدار ديالنا خوتي، تبارك الله، فيها السفلي والسده والطبقة الاولى، الارض فيها 60 متر، تبارك الله. هذه الدار ديالهم فيها جوج واجهات، فيها جوج الفرشات. الواجهة الثانية انا غنصورها لكم. هذه الواجهة الاولى، تبارك الله واعره، راه كيقول فيها الثمن 80 ديال المليون، 80 كيتفاهم. جات في المرس، طريق الاشنات، بحال ماشي الاشنات اخوتي، قريبا اهلا، هي قريبا اهلا، تبارك الله. انا غنصوركم الواجهة الثانية ديالها. الدار مزيونه، مصلوحه، مفينيه، تبارك الله. خوتي، ها الواجهة الثانيه، هذه هي الواجهة الثانيه، تبارك الله، فيها جوج واجهات طويلة جات اخوتي. ها دابا عندها بحال السفلي كما قلت لكم، السفلي والسده والطبقة الاولى، وهذه الفرشة الثانيه، الواجهة الثانية ديالها، تبارك الله. الدار مفينيه، مصلوحه اخوتي، جوج واجهات، تبارك الله، تبارك الله خوتي. الطريقيات راه كيقول فيها الثمن 80 وكيتفاهم، تقدروا ديوها 75 مليون، 75 اللي يخليها، تبارك الله. اذا قلت لكم هذه هي الواجهة الاولى، وكاين الواجهة الثانيه، تقدروا ديوها 75 مليون، يعني يقدر ينقصكم ديك 5، هو كيقول 80، مع المفاهمه توصل 75 مليون، تبارك الله. جات على الشارع الرئيسي، الطريق ديال الاشنات، السوق الكبير. الدار واعرة اخوتي، هذه هي الدار ديالنا، الثمن قابل للنقاش اخوتي، وشكرا لكم.